المؤثرات الصوتية تعتبر المؤثرات الصوتية جزء لا يجزأ من مرحلة المونتاج، وغالبا تحديدا تكون هي المرحلة الأخيرة التي تسمى بساوند ديزاين، التي أي شيء يتعلق في الفيديو الخاص بك من مؤثرات صوتية وخلفيات موسيقية أو صوت نفسه. ويجب أن يكون لديك من كل مؤثر صوتي وهوتش تكون لديك منها أنواع متعددة، من ذلك هيتس وريزر كي لايمل الشخص من الفيديو تبعك. وإذا نظرت إلى وصف هذا الفيديو وستجد حزمة من المؤثرات الصوتية، أو إذ لم تجدها أدخل إلى قناتي على التليجرام، سوف تغنيك عن كل الملفات الأخرى، وأتمنى أن تجربها. تولي رأيك في التعليقات. وهذا كل مكان عدي في هذا الفيديو. نلتقي في فيديو آخر، وسلام عليكم.